مرحبا مجددا في هذا الفيديو. اليوم سأقدم لكم كيف تكون إنسانا محبوبا. فلنبدأ إن شاء الله. وأولا، كن إنسانا خلوقا ومحترما ومؤدبا مع الجميع، وابحث دائما عن سعادة غيرك قبل أن تبحث عن سعادتك. ففي كثير من الأحيان تخفي السعادة في إسعاد الآخرين، وحاول دائما أن تصبح صديقا للناس بغض النظر عن ألوانهم وأجناسهم، وتعلم سياسة التعامل مع الآخرين وفن الكلام، وتجنب عن الكذب مهما كان، ولا تكن سخيفا ولا تمزح كثيرا.